دعاء خاص عن المرحوم زهير عقل عباس خطيب أبو شادي من الناصرة، غفر الله له ورحمه أسكنه فسيح جناته. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم بدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وذرية خيرا من ذريته. اللهم أدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم احمه تحت الأرض واستره يوم العرض ولا تخزه يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه وثقل بالموازين حسناته وثبت على الصراط أقدامه وأسكنه في أعلى الجنات بجوار حبيبك ومصطفاك صلى الله عليه وسلم. اللهم اعف عنه فإنك القائل ويعفو عن كثير. اللهم احشره مع المتقين إلى الرحمن وفده. اللهم اجعله من أصحاب اليمين واجعل تحيته سلام لك من أصحاب اليمين. اللهم بشره بقولك كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم اجعله من الذين سعدوا في الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض. اللهم ارحمه فإنه كان مسلما، واغفر له فإنه كان مؤمنا، وأدخله الجنة فإنه كان بكتابك مصدقا، وسامحه فإنه كان لكتابك مرتلا. اللهم بيض وجهه يوم تبيض الوجوه وتسود الوجوه. اللهم ثبت قدمه يوم تزل فيه الأقدام. اللهم ارزقه لذة النظر إلى وجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.